Hello and welcome everyone to your English classroom. This is my first video. So مرحبا بكم كاملين في لاشين ديالكم اللي غادا تكون 100% أنجلي. هذا أول فيديو ليا في لاشين. مرحبا بكم عندي. الكونسيبت ديال لاشين هو انجليش بالدارجة، اللغة الإنجليزية بالدارجة. غادي نشرح لكم كل شيء من A تا Z وغير بالدارجة. إلا كاين شي واحد كتجيه اللغة الإنجليزية صعيبة اولا ما كيقدرش يهضر بها، غيبدل الرأي ديالو كليا معايا ان شاء الله في هاد لاشين. So the first lesson اللي غادا تكون اول درس اللي غادي نبداو به طبعا هي الالفابي خاصك ضروري تكون كتعرف نطقها مزيان. الا بغيتي تقرا الجمله اولا شي كلمه بلونجلي وما كتعرفش الالفابي فراك ما غاديش تنطقها مزيان. هذاك الشيء علاش if you wanna have a good pronunciation إلا بغيتي تكون عندك واحد البرونونسياسيون نطق مزيان ركز معايا في هذا الدرس اليوم. خذوا الأماكن ديالكم، خذوا ستيلو وكتاب ومرحبا بكم. يلا نبداو. Let's start. Okay. So the English alphabet هذه هي الألفابet ديال اللغة الإنجليزية. غادي نبدا معكم with the first letter. أول حرف هو A. نبغيكم تعاودوا معايا باش تركزوا مزيان في النطق. A. B. C. D. E. ركزوا معايا مزيان على هاد E. كاينين شي حروف غادي نقول لكم ركزوا معايا فيها من بعد ونقول لكم علاش. F. G. H. By the way ركزوا معايا على G حتى هي بغيتكم تركزوا معايا فيها. H. I. J. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. V. W. X. Y. Z. هذه هي الحروف ديال اللغة الإنجليزية. ونرجع معكم من الأول باش نشرح لكم هذاك الفرق اللي دويت لكم عليه. نبداو من الأول وعاودوا معايا. A B C D وصلنا ل E. قلت لكم ركزوا معايا على E. كاين اللي كيخلط ما بين E و I. دونك there is the difference. كاين اختلاف ما بين E و I. اوكي. ثم عندنا G. كاين اللي كيخلط ما بين G في النطق و J. اوكي. عافاكم مبغيتكمش تطيحوا في هذا الغلط اللي هو نعاود معكم E وهذه I. اوكي. نرجعوا لعند G وعندنا J.
J. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا الاختلاف، حيث كاين اللي كيعرف اللغة الإنجليزية وبالرغم من ذلك كيخلط ما بين هاد الحروف هادو. هذاك الشيء علاش ما بغيتكمش تطيحوا في نفس المشكل. عافاكم ركزوا مزيان اولا كتبوهم عندكم. K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. دابا غندوزو للستيب الثانيه. هنايا كل حرف غادي يكون عنده الكلمه المناسبه ليه. عندنا هذا الحرف شنو هو؟ A. برافو. A كيعطينا apple. apple شنو هي apple؟ تفاحة. B butterfly. فراشة. شنو من مور بي؟ C. excellent. C car اللي هي سيارة. D door اللي هو الباب. شنو قلنا على هذا الحرف؟ كنتمنى تجاوبوا صحيح. good job. E وكيعطينا egg اللي هي بيضة. F flower اللي هي وردة. ندوزو للحروف الاخرين. هذا الحرف شنو قلنا عليه؟ G excellent. G كيعطينا giraffe اللي هي زرافة. H home اللي حنا ساكنين فيها كاملين، المنزل. وهذا الحرف برافو I كيعطينا كلمة ice. by the way الكلمة بالانجلي هي word اوكي. دابا انا كنعطيكم في الwords، كنزيدو اس الى كانت البلوريال. word مفرد، words جمع. ice اللي هو تلج. كيف كنقولوا ايس كريم اغلبيه ديالكم غيكون كيعرف ايس كريم اللي هو الكلاص المثلجات. هنايا ايس بمعنى تلج. هذا الحرف جاي كيعطينا جوس اللي هو العصير. كي كيعطينا كي اللي هي سوارت. L lollipop اللي هي مصاصة. M monkey اللي هو قرد. the next letters الحروف الآخرين. N nurse ممرضة. nurse. O كنتمنى تكونوا كتقولوا الحروف قبل مني اولا نيت معايا وتجيبوهم صحاح. O orange اللي هي الليمون اولا البرتقال. P pan المقلة. Q كيعطينا quiet بمعنى سكات.
cat quiet R كيعطينا run بمعنى الجري S snail اللي هي حلزون دبوش teeth ركزوا معايا في النطق teeth كتنطق teeth اللي هما الأسنان uniform اللي هو اللباس الموحد next V vegetables اللي هما الخضروات W window اللي هو الشرجم X X-ray كيف كتشوفوا في الصورة هي الصورة بالأشعة Y yellow اللي هو اللون الأصفر كنقولوا ليه yellow zip كيف كتشوفوا في الصورة سلسلة ديال الجاكيت أو السلسلة ديال السروال كنقولوا ليها zip كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا thank you for watching have a good day everyone كنتمنى تكونوا استفدتوا كاملين شكرا بزاف على المشاهدة ديالكم ما تنساوش عافاكم subscribe like comment thank you so much وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد goodbye